ايش هو بيت الراحة؟ قد سمعتوا بالاسم هذا من قبل؟ بيت الراحة هو الحمام، ونعرفه عندنا في اليمن وبعض الدول العربية يسموه بيت الراحة. وسموه بيت الراحة لأنه عادة يجي وأنت متضايق تدخل هذا البيت، تاخذ مساحتك الشخصية وتخرج وأنت مرتاح. فتخيلوا تنتظروا ساعات طويلة، قد توصل ل 12 ساعة وما تقدروش تقضوا حاجتكم. تخيلوا لو الواحد يشتي يفعل له دش، ضروري يفعل 1000 حساب للي حوله. كل واحد مننا يوضع نفسه مكان امرأة تنتظر حتى ظلام الليل لقضاء الحاجة. مجرد التفكير في هذا الشيء يخليك في وضع نفسي وجسماني صعب جدا. وعلشان تتضح الصورة أكثر، وأنا في عمل ميداني منهمك بالعمل، فجأة أشتي أقضي حاجتي، قلت أصير أي حمام طبيعي. صرت هانا ما بش. سألت الناس قالوا ما بش حمام، كان ما بش حمام. هم قالوا ما بش حمام وزد بطني اعتصرت أكثر. كيف أفعل؟ فين أجي؟ مشيت الساعة الأولى، الساعة الثانية، وأنا وسط الشمس الحارقة هذه وخبت وشتات سكاني فظيع، ونقد بسمع الخبرة يلا محمود قد وشرق، يلا كملنا عمل نشتي نسافر. ما صدقت أروح البيت، و3 ساعات لا ما وصلت البيت. وصلت البيت اطراق، ما صدقت افتتح الباب لا داخل الحمام. يا ليلاه، رجعت لي روحي. أول ما خرجت من الحمام حضنت باب الحمام. أنتوا دارين ليش؟ لأني في هذاك اليوم فهمت ليش سموه بيت الراحة، اللي للآن في ناس ما قد عرفوش هذه الراحة. جلست أفكر، قلت معقول ما بش معهم حمام؟ يعني بالرغم من احتياجهم للحمام مثل أي إنسان، أكيد في سبب. دورت، سألت، بحثت، لقيت إنهم ما يقدروش يتحملوا تكاليف البناء، بالنسبة لهم مرتفعة، إلى جانب قلة الوعي. فجلس الموضوع في نفسي، قلت معقول ما أقدرش أساعدهم وأنا أصلاً جاي من مديرية الشاهل، محافظة حجة اللي كلها تنمية ومشاركة مجتمعية. فأذكر وكان عمري 12 سنة، جيت مهري عند أمي، يماه أنا شفت شباب القرية حقنا كل يوم يشتغلوا أرض واحد. ابتسمت فيني قالت أيوة يا ابني هو الجايش. الجايش إنك تنفع صاحبك أو صاحبك ينفعك، أو أنت خبرتك تفعلوا عمل بدون فلوس. بعدها فهمت إن الجايش مثلا إيش معي إيش معك، وسبرت الدنيا وعاشوا الناس. فتعزز عندي مبدأ التعاون، وكان له تطبيقات في حياتي. كان في واحد منها في 2011 بسبب الأوضاع في العاصمة صنعاء اضطرينا الشباب حق البلاد، نزلنا البلاد كامل ونزلت أسر خيرات. قلنا بدل ما نضيع وقتنا ليش ما نفتحش مركز صيفي تطوعي منها احنا نكتسب خبرة ونحافظ على وقت البنين والبنات. فتحنا مركز من تمهيدي لا ثالث ثانوي، كان العدد كبير، والجميل في الموضوع انه استمر من بعدنا لسنوات بهمة الشباب من بعدنا، فحققنا تنمية في التعليم. في الشعور بالمسؤولية هذا كان يكبر معي ويتعزز عندي. قلت ضروري أفعل حل لهؤلاء اللي ما بش معهم حمامات. جيت أشوف موارد طبيعية كثيرة عندهم وعندهم قوة بشرية، خلطتهن بالهندسة اللي عندي، طلعت فكرة تحل مشكلتهم وبتكلفة معقولة وبتعاون الجميع. لكن جالسة فكرة ما الفائدة؟ قلت ضروري ما أخرج هذه الفكرة إلى واقع يستفيد منه الناس، أو حتى نموذج أولي. وجلست أبحث عن فرص، حتى لقيت فرصة في مخيم ابتكاري
تقدموا له 3500 فكرة مشروع في اليمن، وبعد تعب وجهد وإصرار وغربلة حصل مشروعي ضمن أفضل 10 مشاريع في اليمن. انتقل بعدها للمنتدى الإقليمي اللي شاركت فيه 14 دولة وفيه 68 مشروع وحرب ثانية، وبعد إصرار وعزيمة حصل مشروعي المركز الأول في المنتدى الإقليمي. دحين تقولوا هذا شغلنا الفكرة، ما هي الفكرة؟ الفكرة هو الحمام الطيني بموارد طبيعية، فمعانا طين ومعانا قش. هذا الحاجتين الطين والقش لو خلطناهن وخليناهن في قوالب نفس البلوك المعروفات عندنا 20 في 20 في 40، إن إحنا بنينا الجدارات كامل. وبالنسبة لورق الموز والنخيل نكسي بها السقف، وبالنسبة للباب والنافذة من ورق السيسبان أو الخيزران. ليش اخترت هذه الحاجات أنا؟ لأنها موجودة بكثرة، في نفس الوقت استعاضتها بالنسبة للبيئة كبيرة. وخلطتهن هذه الحاجات بأشياء ثانية نفس أي حمام الشي، مواسير وما إلى ذلك، خلطت هذه الحاجات وطلع معي هذا الشيء. هذا الحمام اللي شفتوه أبعاده من الداخل 1.5 متر في 1.5 متر في ارتفاع 2 متر، ومثل أي حمام الشي بياره 1 متر في 1 متر في عمق 2 متر، والأبعاد اللي تحبها أنت. الحمام الطيني يدي لك جو بارد وخاصة في المناطق الحامية، ويمكن أنك تعمم هذا الحمام في العديد من المحافظات اليمنية وبعض الدول اللي لها نفس الموارد مثل بعض الدول الأفريقية. وأي واحد في المجتمع قادر يبني هذا الحمام، ما عليه إلا يخرج من البيت يدور له بعد طين وبعد قش، ويصير عند صاحب مزرعة موز يدي له هذه الحاجات، ويدور بعد الخيزران أو السيسبان أو أي موارد ثانية يلقاها في البيئة. وهذا الحمام أفضل من الحمامات الأخرى اللي عادة بتكون مكلفة ومش صديقة للبيئة، حتى مش ملائمة للبيئة المحيطة. من هنا فعلا أدركت إن الحاجة أم الاختراع. ما جيتش هنا أقول لنا عبقور وإن أنا اخترعت مدري ما فعلت، لا، في الموارد الطبيعية موجودة من يوم خلق الله الأرض، لكن في ناس ما قدروش يواكبوا التطور في البناء، فشفت لهم الموارد المتاحة على الإمكانيات المتاحة، فأعتقد أني فكرت بطريقة مختلفة علشان أساعد الآخرين وأوضع حد لمعاناتهم. لأنه بتنفيذ الفكرة هننقذ أرواح كثيرة ونجنبهم الإصابة بالأمراض والأوبئة المنقولة عبر المياه والصرف الصحي والمخلفات الآدمية، وكذلك حفظ كرامة النساء وخصوصاً المرأة. ونساهم في تحقيق الهدف السادس من أهداف التنمية المستدامة اللي هو المياه النظيفة والنظافة الصحية، وهو جاء المركز الأول لأنه حقق معايير، لأنه نابع عن احتياج مجتمعي وموارد طبيعية متاحة وسهل قابل للتنفيذ والتوسع ومستدام وفيه مساواة بين الجنسين، وإلى جانب أن له آثار اجتماعية وما لهش آثار سلبية على البيئة. فبالموارد الطبيعية والجايش عاشت وقامت حضارات. عندنا شبام حضرموت، عندنا عرش بلقيس، عندنا صنعاء القديمة، عندنا عاد، عندنا ثمود، عندنا إرم. كان الجماعة ينحتوا لهم نحت بيوت، ينحتوا لهم نحت داخل جبل، ما نقدرش نبني حمام من طين ونحل مشكلتهم. المشكلة اللي واجهتني كانت ساعات في يوم واحد، ما بالكم في ناس طول حياتهم بيعيشوا هذا الشيء. فيجب أن نؤمن بالتنمية في أنفسنا ونحققها في المجتمع لتتحقق التنمية المستدامة في العالم، وكل واحد فينا تنموي بالفطرة البشرية
اللي خلقنا الله بها، تحب الخير والإحسان للآخرين، لكن في الجانب الآخر موجود شيطان يلعب بإعدادات البشر وبعملك البسيط في مجتمعك قد تكون عظيم. فالعظماء ليسوا ملائكة نزلوا من السماء، بل هم بشر مثلنا على الأرض.